انت ما درتش حرفه باش تترخص، انت تعرف خدمتك كي دايره. ما يجيش واحد يقول لك شحال تخدم لي هذيك الحاجه، تقول له tant، يقول لك الاخر قال لي غير هذيك السومه. انت ما تقولهاش باللي ما عليش ارواح وندير معاك و لا خدمتك وخدمته ماشي كيف كيف، parce que كاين première main وال deuxième main وال troisième main. يقولك تفهم هذا ال message. كاين اللي tôlier ولا plombier ولا ما على باليش maçon qualifié ماشي مدرح. انت تعرف خدمتك كي دايره، اطلب سومتك وراسك مرفوع. هو الا السيد قال له باللي السومه ناقصه على سومتك، قول له روح عنده، بصح حرز غدوه ان شاء الله كي يصرى لك problème تولي عندي تقول لي روح رقع حالي. فهمتني وراني باغي نوصل معاك.